A message has been received. مرت 3 سنوات منذ أن فقد فارس منال، وأثناء جلوسه على مقهى هريدي استحضر بعض ذكرياتهما معا. فقد كان هذا المقهى شاهدا على آخر مرة رآها فيها. اتفضلي بقى، لفي الشريط ده على عينيكي لو سمحتي. هتخطفني يا باشا ولا ايه؟ اخطفك ايه بس؟ انت اللي خطفتيني من اول ما شفتك. كنت عمال ترخم عليا. ما كنتش شايف غيرك انت في الحفلة. حفلة فيها يجي 200 بني آدم ومنهم 250 بنت وكلهم زي القمر، ما شفتش غيري. حقيقي ما شفتش غيرك. بحبك قوي يا فارس، انت ازاي كده؟ عشان حب ليكي مش حب عادي. ما انا لا، انا بتنفسك، قلبي بينبض بحروف اسمك. بس كفاية كده يا ابني، سيب شوية لبعد الجواز. طيب حاضر، لفي بقى الشريط على عينيكي. حاضر، اما اشوف اخرتها. احنا وقفنا بالعربية ليه؟ خليكي زي ما انت في العربية. حسن منال، غمضي عينيكي، هشيل الشريط من عليهم. ايه رأيك؟ يا ابن اللذينة يا فارس، ايه ده كله؟ راكية وشبكة شوي وعصاير، وايه ده؟ كفتة وطرب وبيرة وشيشة وفاكهة، دهب مرجان وياقوت. أحمدك يا رب. وربنا بحبك، كل ده علشان يا بيبي. عارف انك زهقتي من السمك، فضلت بقى سهران اتبلهم واجهزهم مخصوص علشانك. طب والدموع دي ليه بقى؟ فارس، انت كل يوم بتثبت لي عملي، انت قد ايه بتحبني، ده كتير عليا. تعالي هنا، قال هامسا وهو يضمها اليه برفق. عمري كله فداكي. اهم حاجة، اهم حاجة عندي انك تبقي سعيدة ومبسوطة. يلا بقى فكي كده واخلعي شوزك وتعالي يلا نتمشى شوية. عارف، وانا ايدي لمسة ايدك بحس بالامان جدا، ومش بحمل الدنيا هم. عارفة، وانا ماسك ايدك حاسس اني ملكت الدنيا كلها. بحبك فارس. عناق حار ومياه البحر تداعب أقدامهما، كأنما يحتفل معهما بحبهما. ونسمة هواء تجعل شعر منال يتطاير على وجه فارس، كأنما توثق حبهما وتعلنه للكون كله. أعادت صوت جماهير كرة القدم الصادرة من التلفاز فارس إلى الواقع. وأما عن فارس فهو شاب ذو جسد رياضي في عقده الثالث، يمتلك قارب صغير ذو محرك واحد وسيارة جيب مكشوفة، وكان يعمل في مجال السياحة. شخص محبوب من الجميع، فهو يتمتع بالشهامة والأمانة، دامث الأخلاق، كما أنه خفيف الظل.
وكان له صديق اسمه ربيع، ابن شيخ إحدى القبائل البدوية التي تعيش في الصحراء جنوب المدينة في منطقة العسلة. كما كان له صديقة مقربة اسمها نانسي، هولندية الجنسية، لا تقل عنه شهامة ومروءة. كانت قد جاءت في زيارة لمصر ضمن فوج سياحي، وعندما وصل الفوج لمدينة دهب وقعت في عشق المدينة منذ اليوم الأول، كما أخبرت فارس فيما بعد، حتى أنها عملت كمتخصصة في العلوم الجيولوجية بالمتحف البحري، وقامت بشراء منزل يطل على البحر، وأنشأت به اسطبل للخيول يقوم السائحين باستئجارها ليتنزهوا بها على شاطئ البحر. وكان بداية تعارف فارس بنانسي أنه في ذلك اليوم، حيث كان جالسا يدخن الشيشة ويشرب قهوته على المقهى، لفت انتباهه هذه الفتاة ممشوقة القوام التي ترتدي جنس أسود اللون وقميص بلون السماء الزرقاء يبرز جمال لون بشرتها البرونزي الذي اكتسبته من التعرض للشمس، وحذاء وقبعة رياضية بلون الجينز، وتخرج شعرها منها كذيل فرس. كانت نانسي كلما أشارت لإحدى السيارات الأجرة يتحدث معها السائق ثم يتركها ويمضي دون أن يقول لها ما هو. وتكرر الأمر مع أكثر من سائق، فنهض فارس واستقل سيرته وتحرك بها إلى أن توقف أمام نانسي، ثم سألها قائلا: تاكسي؟ Yes, I'd go to Asala market. How much? How much would you like to pay? Just 20 pounds. Fine? Great. Get in, please. My name is Faris, by the way. Hello, Faris. I'm Nancy. And where are you from? Netherlands, Amsterdam. Oh, really? So we are relatives. How come? Actually, I have two uncles who lives in Amsterdam, and they got the nationality. ضحكت نانسي من خفة ظل فارس، وظلا يتبادلان أطراف الحديث حتى وصل إلى حيث تريد، فطلبت رقم الهاتف الخاص به حتى تتواصل معه إذا احتاجت أن يقل لها من مكان إلى آخر. ثم تطور الأمر إلى صداقة متينة بينهما. كان فارس يخصص يوم السبت من كل أسبوع يقضيه في هوايته المفضلة، صيد السمك، فهو يقوم في الليلة السابقة بتجهيز الطعوم وإعداد خيوط الصيد وتنظيف وتجهيز ماكينات الصيد والأعواد الخاصة بها، ثم يخرج من منزله عند الفجر، يقضي معظم النهار في البحر، ويعود عند العصر بما رزق به، ويكون هذا هو طعام اليوم. وأحيانا يدعو نانسي أو ربيع لمشاركته الطعام.